درسنا اليوم أيها الأصدقاء تابع للدرس الماضي، لكن سوف ننشئ نسخة عن ملف إكسل موجود في مكان آخر، أي أننا المجلد الذي ننشئه عن طريق مسار مبرمج User Profile، هذه البرمجة هي نفسها برمجة الدرس الماضي تنتهي إلى هنا. الإضافة التي تمت هي أننا نطلب إنشاء نسخة من ملف إكسل اسمه 3G الموجود في الموقع دي لكي يأخذ نسخة عن 3G ويحفظها باسم 3B في المجلد الذي تم إنشاؤه الآن. فإذا سوف نتابع البرمجة. نحن لدينا أيها الأصدقاء الآن المسار الذي هو دي المجلد 3G الذي داخله ملف الإكسل جيم. سوف لا نشرح هذه الأسطر لأننا تابعناها في الدرس الماضي، لكن ننتقل خطوة خطوة لإنشائها. لدينا متغير يقوم بإنشاء المجلد، لدينا متغير ثاني يأخذ الرقم المسار نص قصير، ونقوم بإعطاء أمر لإنشاء المجلد. إذا لم يكن المجلد موجود يقوم بإنشاء المجلد. انتهت البرمجة. برمجة اليوم هي نفس المسار، نفس الأمر الذي طلبناه يطلب له كوبي. الجيم المتغير الذي يقول له إنشاء مجلد، هذا المجلد يطلب أن يأخذ نسخة. طبعا هذا سطر كامل، هذا السطر لوجود هذا الخط سطر كامل أخذناه في 3 أسطر. يأخذ نسخة من مسار أين هو موجود في دي ضمن المجلد 3G يوجد ملف إكسل اسمه DGG. هذا الملف ينسخ منه نسخة ويلصق في المسار المبرمج، لكن يغير اسمه. نستطيع أن نغير اسمه إلى 3B وتنتهي برمجة إنشاء مجلد. لنلاحظ أننا الآن هنا لا يوجد لدينا أي مجلد، لم نقم بإنشاء مجلد. سوف تنتقل إلى الداخل ويتم إنشاء المجلد، وثم هذا المجلد الذي سوف ننشئه سوف يذهب إلى الدي ويأخذ نسخة عن الGGG ويحفظها ويلصقها في داخل هذا المجلد الجديد باسم جديد. لنلاحظ البرمجة بخطوات. الآن تبرمج لدينا المسار، وتبرمجت لدينا الجيم لكي تعطي أمر إنشاء المجلد. الإف تحسست أن هذا المسار لا يوجد فيه هذا المجلد، يتم إنشاء المجلد. نلاحظ أنه تم إنشاء المجلد، إنه فارغ لا يوجد فيه شيء. الآن نعطي أمر أنه يأخذ من الدي ويذهب إلى المسار ويلصق. في هذه اللحظة نلاحظ تم إنشاء هذا الملف بالاسم الجديد الذي نحن نطلبه وتنتهي البرمجة. أسطر برمجية جدا مهمة في عملنا أننا نأخذ نسخة أو كوبي عن ملفات نحن نعرفها وننشئ مجلد ونلصق هذه الملفات مع تغيير أسمائها. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في الدرس القادم يوم غد في معلومات جديدة خاصة ببرمجة الإكسل.
أرجو أن توفقوا في حفظ هذه المعلومات وتستفيدوا منها. إلى اللقاء.